بتحداك تروح على الساعة وتسال الناس اذا متابعينك، يلي متابعك اعطيه مصاري. okay يلا. وهيك بلش التحدي الرابع من سلسلة جرب مكان او اكلة او عادة سورية، والحلو بالتحدي فيكم تتحدوني من كل سوريا، ويلي ما بيعرف بلش بسلسلة 100 فيديو، اذا ما وصلت لنص مليون متابع رح احذف كل شيء بالحساب، لهيك تابعوني لانه اليوم عندي 157 الف. ايمن يا لك حبيب قلبي يا غالي، ما بتعمل خصم لمتابعيني؟ هالشيء اكيد، هذا الشيء 30%، كل شيء بيجي من طرف عبودي يا اهلا وسهلا. لا تنسوا تستفادوا من الخصم، هيدا لكم. تعالوا ادلكم على المحل. طوال دروبه صالون for you. هلا راجع على البيت لحتى غير ثيابي وجايز المصاري لحتى اشوف مين متابعني وربحوا جوائز. وهون كان مشروع البوليفار تبع النصر، بس للاسف توقف. وهلا صرت جاهز، خلينا ندور على الناس اللي متابعتني. مرحبا، عامل لي follow؟ لا. يعطيك العافية، تابعني شي على الانستغرام؟ يعطيكم العافية يا شباب. هلا. متابعيني شيء؟ لا والله. ما بتعرفوني؟ لا. صار شوب كتير وما في حدا متابعني، خلينا نروح نشرب مي وناخذ استراحة شوي. إذا بوصل هذا الفيديو ل 10000 like رح أعمل جزء ثاني بالمحافظة اللي أنتم بتكتبوا لي إياها. مرحبا، عامل لي follow؟ شو follow؟ متابعة، تابعني؟ ايه. شو اسمي؟ ما بعرف. ايش على الانستا؟ متابعة. فرجيني. انت بتعرف ان انا من يومين اجيت من مصر، متابعك من وانا من مصر. لك يا هلا بمصر. اقسم بالله متابعك. هلا بالمغتربين الراجع من مصر. كينا كلمة بالمصري. عامل ايه يا باشا؟ ايه الاخبار؟ لك follow بس لا يفتح لانه ما في نت هذا. حبيبي تشرفت فيك، تفضل. خالتي متابعتك وخالتي متابعتك وخالتي وكلهم متابعينك. العيلة كلها متابعتني ولا كلها انا. خلص اعمل لي follow. وهي مبروك تربح معنا، اعمل follow، اعملوا follow لتربحوا. وهلا اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم التحدي الجاي.